بكم على قناة اس بي شانيل. باش نكملوا الفيديو اللي فات غادي نديروا الجزء الثاني ديال لي تيرم جوريديك. لي تيرم يعني المصطلحات، جوريديك يعني القانونيه. قبل ما نبدا الفيديو، اللي اول مره كيشوف القناه ما ينساش الضغط على زر اشتراك ولايك باش يتوصل بجديد الفيديوهات. غادي نبداو. convocation convocation استدعاء استدعاء. convention convention اتفاقية اتفاقية. convocation استدعاء و convention اتفاقية. cour d'appel cour d'appel هي محكمة الاستئناف. إذا كانت cour avec s à la fin غادي يكونوا محاكم الاستئناف. cour des comptes cour des comptes المجلس الأعلى للحسابات. compte كنقولوا compte ماشي compte، البي هنايا muet. cour des comptes المجلس الأعلى للحسابات. courtage courtage سمسرة سمسرة. courtier courtier سمسار أو وسيط، يعني السمسار أو وسيط تجاري مثلا. faute faute يا إما خطأ أو لا مخالفة. formulaire formulaire استمارة. فاش مثلا غادي نبغيو ندفعو لا كونديداتور ديالنا لشي، يعني ندفعو الترشيح لشي كونكور، كنعمرو واحد الفورمولير يعني واحد الاستمارة. غريف غريف اضراب، كيقولوا راهم هاد النهار دايرين غريف يعني دايرين اضراب. غراد غراد رتبة. investigation investigation هي تحقيق. tutelle tutelle هي وصاية. droit maritime droit maritime هو القانون البحري. droit aérien droit aérien يعني القانون الجوي. incrimination incrimination يعني تجريم. acte juridique acte juridique acte اللي هو عقد ولا عقد، جوريديك قانوني. acte juridique عقد قانوني. centralisation centralisation مركزية مركزية. décentralisation décentralisation لا مركزية. fonction fonction وظيفة. ministre ministre هو وزير، هو الوزير. dépôt dépôt وديعة. donation هبة، يعني فاش كتكون عندنا مثلا واحد الدار وكنوهبوها لشي واحد يعني كنديروا له donation. syndicat syndicat هي النقابة. texte texte هو النص. tribunal tribunal محكمة. conflit conflit نزاع نزاع ما بين جوج ديال الأطراف كنقولوا ان conflit. élection élection هي انتخابات. électeur électeur ناخب، يعني اللي كيترشح، مترشح أو لا électeur ناخب. région région جهة. régionalisation régionalisation جهوية. la nullité nullité بطلان. les dommages les dommages الضرر، يعني مثلا إلا وقعت شي كسيدة كيوقعوا دي دوماج، يعني كيوقعوا ضرر مثلا في الطوموبيل في لا فواتور. débiteur débiteur مدين. créancier créancier دائن. détention détention الاعتقال. droit international droit international القانون الدولي. droit هو القانون، international يعني دولي. tribunal de première instance tribunal de première instance يعني المحكمة الابتدائية. la cour de cassation la cour de cassation محكمة النقد، هو المجلس الأعلى سابقا. justice
de proximité. Justice de proximité هو قضاء القرب. discours هو الخطاب. مثلا إذا كان واحد الخطاب ملكي كنقولو discours royal. discours هو خطاب royal ملكي. accord اتفاق. accord ما بين جوج ديال الأطراف كنقولو اتفاق يعني ما بين جوج الأطراف. ambassade هي السفارة، و ambassadeur هو السفير. يعني الامباساد هي السفارة هي البلاصة، و الامباسادور هو الشخص هو السفير. agression اعتداء. تبدا ليجا كنقولو غريساوه وغريساوها يعني تعرض لواحد لاغريسيون واحد الاعتداء، اما سرقة ولا غير ذلك. annulation كتعني يا اما ابطال يا اما الغاء. arbitrage هو التحكيم. اكيد طلبة القانون يكونوا كيعرفوا شنو هو التحكيم. هو بالفرنسي l'arbitrage كيكون مثلا جوج ديال الشركات متدابزين يعني ما متفقينش على واحد الحاجه كيمشيو لl'arbitrage. التحكيم هو اللي كيفصل بيناتهم. arme هو السلاح. arrestation اعتقال. état دولة. exécution هو التنفيذ. expert هو الخبير، مثلا expert comptable خبير في المحاسبة. faillite هي الإفلاس. fusionnement هو الدمج جوج الحاجات. مثلا hypothèque هو إما الرهن أو الرهن العقاري يعني الرهينة كيف ما كنقولوا بالدارجة. incitation هو تحريض يعني التحريض على القيام بفعل شي حاجة. indemnité هو التعويض، يعني مثلا ملي شي طوموبيل كتضرب شي طوموبيل كتكون وقع اون اكسيدون يعني اصطدام، لاسيورونس كتعطي واحد لاندمنيتي يعني واحد التعويض. innocent بريء. innocence براءة. chambre des conseillers conseiller ماشي conseiller واخا كاين دو ال ولكن كنتقرا conseiller مجلس المستشارين. chambre des conseillers مجلس مستشارين. chambre هو المجلس، des conseillers هما المستشارين. chambre des représentants يعني مجلس النواب. يعني chambre des conseillers هو مجلس المستشارين و chambre des représentants مجلس النواب. contrôle مراقبة. défense دفاع. diplomatie هي الدبلوماسية. دبلوماسي هنا تي كتقرا على حساب اس نقولوا دبلوماسي ماشي دبلوماتي، ولكن دبلوماتيك ماشي دبلوماسيك. ديسيبلين تأديب. ديسيبلينير تأديبي. دوميناسيون سيطرة. مناس تهديد. اوفيسيال رسمي. برلمان. نوميناسيون تعيين. بلانت شكاية كنقولوا غادي نحط بلانت بداك السيد صدعني في راسي يعني كنمشي عند البوليس وكنشكي به كنحط بلانت. ماجور بالغ يعني فوق 18 عام. مينور قاصر يعني قل من 18 عام. بوليتيك هي سياسة. بريافي يعني تحذير ولا اشعار، مثلا فاش شي واحد باغي يوقف على الخدمه خصو يحط بريافي انه غادي يمشي يشعر انه غادي يغادر الخدمه. بولتان اوفيسيال
bulletin officiel جريدة رسمية، réclamation شكوى، ملي ما كتعجبنيش شي حاجة، مثلا انا في كارفور ولا مرجان ولا وما عجبتنيش واحد الخدمه، كنمشي لاكوي باش ندير واحد الشكايه، واحد لا ريكلاماسيون، نقول لهم اودي هاد الحاجه راه ما خداماش. ريفورم اصلاح، غوفو الرفض، يعني ما بغيتش واحد الحاجه. وهنا كنكون وصلنا لاخر الفيديو، كنقول لكم مع السلامه، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.